مرحبا. واليوم أنا بدي أعمل حفلة شاي وأعزم كل صاحباتي. هاي جهزت الشاي وجهزت كل الأشياء والكراسي، وهلأ بس عم بستنى ييجوا البنات. مين راح يجي أول؟ هاي بدهم يوصلوا أول ناس، Princess إلسا و Princess أنا. تفضلوا تفضلوا على حفلة الشاي. شكرا شكرا. أنا بدي أقعد هون. تفضلي يا Princess إلسا. وأنا رح أقعد هون. تفضلي يا Princess أنا. هلأ مين بده يجي عنا؟ أوه، Princess صوفيا. تفضلي يا Princess صوفيا، تفضلي عنا. شكرا كتير يا سندريلا، أنا كتير بحب ال tea parties، حفلات الشاي، أنا كتير كتير بحبهم. Wow، بصر مين كمان بده يجي؟ هاي أريال إجت ولابسة فستان كتير حلو. Hi، مرحبا، كيفكم؟ شكرا يا Sleeping Beauty على العزومة، كتير حلو. أنا راح أوقف هون عشان أحتفل معاكم. يا Sleeping Beauty، ضل ناس بدهم يجوا؟ لسه في ناس بدهم يجوا، هلأ بوصلوا. بيل و Snow White. Hi، مرحبا Sleeping Beauty، كيفك؟ احنا آسفين على التأخير، كان في أزمة كتير بالشوارع. يلا الكل يقعد أو يوقف عشان نبلش حفلة الشاي. بدنا نبلش حفلة الشاي. ياي شو حلو، الكل صار واصل. ممتاز. Princess أنا و Princess إلسا وصوفيا، أريال، بيل و Snow White، الكل وصل عشان نعمل حفلة شاي. هلأ بدي أشربكم شاي. أطعميكم أشياء زاكية. أوه يسلموا إيديكي، يسلموا إيديكي، هذا كتير زاكي. Princess صوفيا لازم تذوقي. أوه زاكي، شكرا. Princess أنا. أوه thank you. Snow White، تفضلي. Oh, thank you so much. شكرا كثير. تفضلي تفضلي. وإلي. بتجنن حفلة الشاي، شكرا كثير زاكي.